انا عشت ببيتي اشوف الحب عيب وحرام. الحب هي هاي اللحظة، اللحظة اللي تحس بيها بأمان، أنت عايش بأخطر مكان بالعالم.